رح اجيب توزيعات لحق الليلة مشان وزعهم على رفقاتي بالمدرسة. يلا تعالوا معي مشان نجيب الاغراض انا وانت. كثير مبسوطة لحق الليلة. اول شيء شو رايك نختار اللي رح الأكلات. نحطه؟ لا بالعكس، نختار يلي رح نحطه بقلبه الاكلات يعني الكيس او إيه، الصندوق مشان او نشوف الشيء. على حسب حجمه ونعرف شو بدنا نحط بقلبه، صح؟ هلا انا متذكرة من ذيك المرة اجينا نحن عملنا جولة يعني تقريبا محددين شو بدنا ناخذ. وهلا وصلنا على قسم قسم يلي فيه الاغراض الشغلات تبعت هاي. حق الليلة. لا لا هون هون هون، تعال هون. الكيس هو هاد. طبعا انا اول ما شفته فكرت sticker، عم قول لماما فكرته انه، قالت ياي كثير حلو. هي يعني شو فكرته هذا؟ هذا sticker. sticker ليه حبوه يعني؟ هذا شو رايك؟ هاد هدول. ولا هاد؟ هاد هاد. لا ما هاد. بدنا انه كثير نكبرهم، ما بعرف. لا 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 هاد انا هذا. برايي هاد لانه شلون بس بدي أقول لك؟ نتاكد انه في هدول الصفر مشان نقدر نسكره، لازم. صح؟ لكن هذا ما فيه، ما فيه هذا هدول مشان نقدر نسكره. طبعا اثنين. لا ثلاثة بدنا. ثلاثة لانه كل واحد فيه 12 ما ايه تقريبا يعني نعملهم كلهم. هلا اول شيء جبنا ال sticker برا. مو sticker، ستيكرات. كيس، كيس مشان نحط بقلبه الاكلات. لك انا ام الخرابيط. يلا حطيهم. كثير مبسوطة انا. يلا تعي. طبعا هذا احلى يوم بحياتهم للاولاد على فكرة، عن جد. قد ما بيجيبوا اكلات بيكونوا بتجيبوا اكلات لحالهم، بتجيبوا بس اكلات. انت قد ايه كمان رفقاتك رح يوزعوا لك؟ ما بتتذكري بتجي هيك معك شنطه مليانة كلها اكلات؟ بس انا لازم اخذ كيس كبير احط فيه التوزيعات والتوزيعات تبعوتي. ايه ايه بنحط، ما مشكلة. من اي بدك، من اي شيبس؟ ناخذ هدول الشيبسات ال baby. بقرا بقرا اللي يا عمي عندها 10، 1 2 4 5 6 7 8 9 10 اللي كان بدي اياه انا. يلا هلا. okay. هلا اعطيني انا امسكه. انا كثير حطه مبسوطة. بالسلة. يلا يلا شو كمان هلا بدك بدنا تختاري؟ نجيب جيلو. يلا جيلو. وين قطعوا يا ماما؟ صاروا اثنين، تعال نحطهم بالسلة. يلا وهلا ماما please انا برايي نجيب هاي، هاي juice عصير. ايه رح وهاي نشوفها شو هاي هي. علكي اللي فوق، علكي. هاي علكي على شكل كولا، فانتا، سبرايت. وهاي هاي juice، juice. اشكالهم واحلاها عجبتني. عن جد انا كثير حجبوني. حجبوني. حطيهم بالسلة. يلا. يلا شو لسه؟ ما بعرف، هلا هلا بنقرر مع الجويز. السلة قصيرة. okay السلة فوتي من طويلة. هون، ما فتنا من هون. شو هون. نشوف شو في هون. هلا اجينا لهون. طبعا انا برايي ناخذ هاي كراميلا. صح، كراميلات على فواكه طاقة. طيبين. ايه الاولاد بيحبوا هيك شغلات، صح؟ صح. انت كثير بتحبيها طبعا. انا هي اكثر وحده بحبها. هاي جوجو عم تحاسب على اغراضها. تمام جوجو؟ ايه لحتى اوصل على البيت وبورجيكم ان شاء الله حنرتبهم ونحطهم بقلب الاكياس. خليكم معنا. وصار اليوم الثاني وحان وقت انه نعمل توزيعات. بتعرفوا امبارح شو جبتي؟ صح؟ الشغلات اللي جبتيهم. رح نبلش. اكياس، الاكياس كثير حلوين. صح الشغلات. okay فتح الاكياس. oh my God. اكياس كثير حلوين. ايه ما كثير تفتحي بس هدول عشان ما نتلبك فيهم. ايه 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 صح. هاتين هناك عشان ما يوقعوا. يلا هلا رح نجرب كيس بالاول. نشوف شلون بدنا نعمله بالضبط عشان ما نشوف قلبه. ايه هي بنحط ثنتين اتوقع. عم نجرب. حطيه على الطاولة. Yes. اوف، واحد من هذا، هذا كثير كثير طيب. تلبكت. هلا يعني هاي مناسبة، على قد ما أنا حلوة بشهر شعبان بصيروا بكل المولات والمحلات بيعملوا نشاطات. نشاطات وأشياء حلوة. صرنا عاملين أربعة، خمسة. يلا. يا يا يا. حلوة هاي الفعاليات حتى بالمدارس. ايه. بيحتفلوا. بتصير كل الاهالي زحمة. بتبعت مع اولادها توزيعات بالمولات، وين ما رحنا كمان توزيعات وشغلات حلوة تفرح الاطفال. أنا هاي أكثر مناسبة بحبها. طبعا، لانه بتعملي توزيعات وبتجيبي اكلات. أنا اللي بعملها طبعا، يعني مين غيري؟ إذا هي المناسبة للأطفال. مناسبة للاطفال. شو قصدي؟ بس حلو هيك انبسطوا عن جد. صح. بس هن بمدرستهم ما بس بحج الليلة بيبعتوا، يعني احيانا هيك من دون مناسبات في توزيعات. بيجيبوا. أو إذا كان في رمضان أو حي الله شيء بيبعتوا توزيعات. اي، اخر السنة مثلا، اخر الفصل هيك. Yes. My God. قلت لبكت، هو كمان ما بيعرف يفتح. كثير عم يطلعوا حلوين. هيكو واحلاتهم. جوجو حتى لابست لكم اللباس المناسب كمان. جلابية. مستعدة لرمضان؟ بدنا نصوم، بس نحن هذا رمضان بدنا نداوم. ايه. رمضان بالمدرسة، بس بأيام العطلة بدي أصوم إجباري إجباري إجباري. وأحيانا بحب أنا ما آخذ معي lunch box ولا شيء، هيك إنه صوم بروح صايمة. هلا برمضان ما رح ابعت معي lunch box بكل الاحوال عن جد، حتى لو ماني صايمة. قولي والله. Yes، كثير بحب هيك. بس بتاكلي الصبح شيء قبل ما تروحي اذا كان بدك ما تصومي، وبس. وحاولي يعني انك تصومي. اعطيني من هذيك. أنا أنت شفت شو عملت؟ على قد ما أنا مستعجلة أخذت كم شيء بدي أحطه. ليش مستعجلة؟ ما بعرف، على طول أنا بدي أستعجل. أنا عم حاول يكونوا ما مثل بعض كل شيء، إنه مثلا ما آخذ هاي وهاي، هيك باخذ تشكيلة. هاي كثير بحبها. عملوا حالكم ما شفتوا شيء. أكلت منه. صح. هاي أكثر وحدة بحبها. يلا. اعطينا من هذيك. تحمستي؟ ها؟ تحمستي؟ أنا كنت قاعدة عم برقص على قد ما أنا مبسوطة، كثير بحبهم. ايه، شو كمان المناسبات اللي بتحبيها اللي صارت عندكم بالمدرسة او الاحتفالات؟ المعلم، العيد الوطني، الاتحاد، بس، وحق الليلة. مناسبات مثلا احتفلتوا فيها او اذاعات، اكثر اذاعة حبيتيها بالمدرسة مثلا؟ أو يلا. أكثر إذاعة حبيتها عيد الحب. مو عيد الحب، عيد القلب. عيد الحب. ما بعرف شو هاي المناسبة عيد القلب يلي احتفلوا فيها، شاركت هي الإذاعة، لبست أحمر مو؟ تنورة حمراء. أنت بتعرف موجود أساسا الفيديو على اليوتيوب. صح. تنورة بيضة. تنورة بيضة وكولون وكان في حمراء. يومتها الأكياس. نعم. نعمل حتى يخلصوا الأكياس، حتى لو طلعوا أكثر من 30. أنا باكلهم. لا توزعيهم. للمعلمات اذا طلبت. ايه. انا باكلهم، مستعدة لكل شيء انا. الاولاد المسات. الاولاد المسات؟ انا شو بعرف الاولاد لا يعني انت المسات؟ بتعطي ال miss ايه. وهي بتاخذ الاجمل. Okay. يلا هلا بنشوفهم بس نخلص قد ايه بيطلعوا. انت بتعرف انه يوم اذاعة عيد القلب، رفيقتي لما كنا عم نتدرب عليها، كانت لا كان عندها تنوره بيضاء، بعدين اجت اليوم الثاني يوم الاذاعة لبست تنوره كحليه. والله والله ما بعرف. يا شو حط، ما حطيت من هذا. ما بصير، لازم الواحد يلتزم بالشيء. يلتزم لك. لا واذا تعاملي قرنين. هو كان لازم موديل محدد. هو كان لازم قرن من هون وقرن من هون ونعملهم هيك. نحط لهم ببيوني من ورا. ايه. شو شعورك هلا وانت هيك عم تعملي انه كثير مبسوطة. شغلات لرفقاتك؟ وبتوزعيهم بالمدرسة انت لحالك ولا بتخجلي؟ لا لا لحتى اخجل. يعني بتوزعيهم من دون مساعدة؟ عادي. اذا تلبكت شوي ال miss بتجي بتساعدني. برافو. انا اتوقع صاروا 30. معلش خلينا نكفي الأكياس. لا لحتى يضلك. عم افتح لك اياها شوي. تعبتي؟ بدي انسحب. والمسات شو بيقولوا لكم؟ شكرا. لا ما شكرا، يعني قصدي بيساعدوكم او بيحسوا انه لو ما نكون جايبين احسن او هلا لا ما بيقولوا، بينبسطوا بالعكس، وانا نحن كمان بننبسط لانه نضيع نفس الحصة. حاسة هدول ما رح يكفوا. بلا خلصنا تقريبا. هلا اخر كيس. نزود كمان من هدول. خله خله. كيفك بس مشان يكون عدل، يعني ما حدا يزعل. Okay okay. خلصنا التوزيعات وهيك طلع شكل الكيس من بعد ما عبيناه وخلصنا. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا like و share و subscribe وتفعلوا الجرس. Bye.